إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقبت الليالي والأيام. ثم أما بعد، فمرحبا بالوجوه الطاهرة غير خزايا ولا ندامة، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. وأسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبلنا وإياكم في هذه الساعة المباركة، وأن يغفر لنا ولكم في هذا الجمع أجمعين، وأن يهب المسيئين منا ومنكم للمحسنين. الحقيقة يستحي العبد أن يتحدث بعد أن أسمعنا ربنا جل وعلا بفضله هذا الكلام العظيم من إمامنا وفقه الله وسدده. أسأل الله أن يحيي قلب الشيخ خالد كما أحيا قلوبنا. والله أن العبد يستحي أن يتحدث بعد أن سمع كلام الله عز وجل غضا طريا كما نزل مع شيخنا سدده الله ووفقه. أسأل الله بمنه وكرمه أن يحيي قلبه، وأن يجعله مباركا أينما كان، وأن يبارك لنا ولكم فيما سمعنا من القرآن العظيم. موعظة من لم يعظه القرآن والموت فلا واعظ له. أحسن الله عزاء قلب من لم يعظه القرآن. إذا القرآن يتحدث وهو كلام رب العزة والجلال والقلب لم يستفيق، فأحسن الله عزاء هذا العبد في قلبه. كلام ربنا عز وجل، يوم أن نسمع كلام الله عز وجل وكأنها رسائل لنا، رسائل تحدثنا أن نستفيق كما سمعتم من الشيخ. إلى متى الغفلة؟ إلى متى الغفلة وإحنا نسمع كلام ربنا عز وجل غضا طريا كما نزل؟ إلى متى الغفلة؟ متى نستفيق؟ فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله كما سمعنا من الشيخ. ذاك الذي كان يعظ بنو إسرائيل فما استفاقوا وما انتبهوا وما اتعظوا، وينهم الآن؟ يعرضون على النار غدوا وعشيا. اللهم أجرنا من النار. والله أننا نستحي من ربي، والله أننا نستحي من الله، أن الله تفضل علينا فأدخلنا بيته. هذا بيت ربي واللي أذن ربي، وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، أذن لي ولك فأدخلنا بيته وأسمعنا كلامه وشرفنا أن نكون في هذا المجلس. وقد قال عليه الصلاة والسلام: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر. أسأل الله أن يجعلني وإياكم ممن دخل هذه الروضة، أن يشرفه رب العزة والجلال بأن يبوئه الفردوس الأعلى من الجنة. أحبابي وإخواني، الشيخ الله يسدده ويفتح عليه أحسن الظن فيه، فجعلني أشارككم هذا المجلس. ووالله أني أحتاج الموعظة قبل أن أسمعكم إياها، لكن فمن يعظ العاصين بعد محمد صلى الله عليه وسلم. نتذاكر ونأطر هذه الأنفس على الحق، ونجاهد هذا الأنفس. والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع، وإن تفطمه ينفطم. اللهم اجعلنا ممن يتوب ويعود إليك يا ذا الجلال والإكرام. رسائل لنا، رسائل هذه الدنيا رسائل. اليوم تطلع شمسه وتغرب رسالة لي ولك، كما قال الحسن البصري: ما من يوم ينشق فجره إلا ينادي يا ابن آدم أنا يوم جديد وعلى عملك شهيد فاغتنمني فإني لا أعود إلى يوم القيامة. ذا اليوم يوم 2/12 ذو الحجة رحل، طلعت شمسه وغربت. هل يعود؟ والله ما يعود إلا بين يد رب العزة والجلال. رسائل ومواعظ. يقول ابن مسعود، يقول: لما نزلت آية الحديد: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. يعاتب الله من؟ يعاتب صفوة الخلق، صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. يقول: ما بين نزول هذا الآية هو إسلامنا 4 سنوات. يعاتبهم الله. طيب وش نقول حل؟ إيش نقول لله عز وجل؟ إيش نعتذر لربي عز وجل؟ والحجج تقام علينا الليل والنهار. حجج. القرآن حجة، وهذا الكون كله حجج على العبد
أن يعود ويستفيق ويتوب إلى الله عز وجل. يقول ابن سمعون من أئمة الحنابلة، يقول: رأيت أن المعاصي نذالة. ما احنا نقول فلان نذل، الله يجير هذا الوجيه. قال: رأيت أن المعاصي نذالة فتركتها مروءة. يقول: أترك المعصية مروءة، فاستحالت ديانة. الله يجعلنا وإياكم ممن يستحي من ربي. يعلق الشيخ عبد الرزاق البدر على هذا الكلام الجميل لابن سمعون حينما قال: رأيت المعصية نذالة. قال: لو جاك فلان وأحسنت له، أعطيته من مالك، قدمت له شيء، ثم جحدته، إيش يقولون عنك الناس؟ يقولون البعيد عنه وعنكم نذل. يقول: كذلك اللي يعق والديه. الأب يحسن ويعطي ويفعل ويترك، والابن يتنكف ويجحد معروف الوالد، هذا نذل، أكرم الله هذا الوجه. فالمعاصي نذالة. ألا نستفيق؟ ألا نتعظ؟ ألا نعتبر مما نقارف الليل والنهار من ذنوب ومعاصي؟ والله إن العبد يستحي من ربه. النعم تجرى علينا الليل والنهار، والعبد محرض. اليوم أشوف إعلان، ولعلكم شفتوه كلكم، واحد يحرج على لوحة ب4 ملايين، مدري 3 ملايين، وناس يتضورون جوع. أليس هذا من قلة الأدب وقلة الحياء أن لا يستحي من ربه، أن يتبجح والناس يتضورون جوع؟ ألا نستحي من الله عز وجل؟ اليوم نلبس ونتلذذ بألبسه وأطعمه وأشربه ونعم، وتجد بعضنا يتخلف عن فجر وعن طاعات وعن أمور أمر بها ويتخلف. ألا يستحي العبد من الله عز وجل؟ لو أن في العمل وتخلف العبد جاء تحت الخط قالوا نحسم عليك، كيف يوم أن تفقده الملائكة في الفجر والعصر ما تعينه في المسجد؟ أليس قلة أدب مع الله عز وجل؟ ما أحوج العبد أن يستحي من ربه. يعتذر ذلك التابعي الجليل أويس بن عامر القرني، يعتذر إلى ربه فيقول: يا ربي، اللهم إني أعتذر إليك من كل جسد عاري، فليس لي إلا ما يسد ويستر سوءتي، وأعتذر إليك من كل كبد جائعة، فليس عندي إلا ما يسد جوعتي. ماذا نقول نحن؟ ماذا نقول ونعم الله تترى وستره علينا وفضله لا يعد ولا يحد؟ أقول: إخواني، إلى متى الغفلة؟ إلى متى غفلتنا؟ غفلة وراء غفلة حتى نعوذ بالله يصبح القلب أصم أبكم لا يعي ولا يفقه. الله أكبر، ما أعظم السلف كيف كانت قلوبهم حية. كان بعضهم إذا فاتته تكبيرة الإحرام بقي عند الباب يبكي ويعزونه الناس، يقولون: أحسن الله عزاك في تكبيرة الإحرام. يقول: فاتتني تكبيرة الإحرام فعزاني بعض أهل المدينة، يقول: والله لفوات أو موت أبنائي أحب إلي من أن تفوتني تكبيرة إحرام واحدة. الله أكبر، ما أعظم هذا النفوس. نفوس عظيمة ترقت وأصبحت كأنها ترى الدار الآخرة، كما قال ذاك الشاب الذي وقف بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم وقد تغير لونه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم يسأله عن هذا الشحوب وهذا الحزن، قال: يا رسول الله، أصبحت مؤمن. قال: وما حقيقة هذا الإيمان؟ قال: أصبحت وكأني أرى عرش ربي بارزا، وكأني أرى أهل الجنة يتنعمون وأهل النار يتعاوون، وكأنه يستشهد مشاهد الآخرة فيعيش قلبه معلق بالدار الآخرة. ما أحوجنا اليوم إلى البكاء؟ في البخاري يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا. طيب والواقع الآن؟ جيبوا لنا نكتة نضحك، جيبوا لنا سالفة نضحك، كثرتوا علينا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا. متى آخر مرة بكيت أنا وأنت؟ متى تحركت قلوبنا؟ سمعنا القرآن الآن، والله أن القلوب إذا سمعت مثل هذا الكلام ولم تتحرك أنها مريضة وتحتاج إلى معالجة. لو قيل لأحدنا عندك صمام، يدور أطلق طبيب علشان يعالج قلبه. طيب فكيف بقلوبنا لا تعي كلام ربنا ولا تستفيق؟ والله أني في أحد الجنائز ذاهب خلف الجنازة، والله رجل دخن ورمى الدخان ورايح ورا الجنازة قدامه ميت في
فين هذا القلوب؟ قلوب عجيبة إذا غفلت وماتت فلا تسأل عن حال هذا القلوب. القلوب إذا لم تتعظ وتعي أنها ستقبل على الدار الآخرة، والله أن العبد يستحي من ربه. اليوم في المقبرة أبو يدفن ابنه قطعة منه، والله أغمي عليه وشلونه مغمى عليه، فأقول في نفسي سيروح البيت يغسلون وجهه تعود إلى الحياة والابن في القبر. هل أنا وأنت مستعدين لهذا اللحظة يوم أن نودع في الحفرة ويبقى العبد فريدا وحيدا مملكا إلا من العمل الصالح؟ استعد وتذكر وقل يا نفس توبي قبل أن لا تستطيعي أن تتوبي، واستغفري لذنوبك الرحمن غفار الذنوب. ما أحوجنا أن نتعلم كيف نتأدب بين يد ربي ونعتذر من ذنوبنا التي نقارفها الليل والنهار. والله إن العبد يستحي، ووالله أني أستحي أن أعظ هذا الوجوه الطاهرة التي هي أفضل وأتقى وأنقى، لكن أرجو الله أن ينفعني وينفعكم بما قال ربي وقال نبي صلى الله عليه وسلم. متى يبدأ العبد يتذكر ذنوبه؟ انظر إلى القلوب الحية يوم أن تذنب فتلسعها الذنب فيبكي حرقة على ذنبه. هذا هلال بن أمية تخلف عن تبوك، تقول زوجته بعد أن جاء الأمر بأن تلحق بأهلها، قالت ما في الرجال هو الآن يبكي يا رسول الله منذ تخلف. تقول من يوم قارف الذنب وهو يبكي. طيب كم نقارف ذنوب؟ هل نبكي؟ هل الإنسان يوم يقع في ذنب يبكي ويستحي من الله ويعتذر إلى ربه؟ الغامدية 2.5 سنين وهي تبكي حرقة من ذلك الذنب الذي قارفته، تأتي للنبي صلى الله عليه وسلم حبلى من الزنا طهرني، فيقول صلى الله عليه وسلم ارجعي حتى تضعيه. الله أكبر، ذنب كان سبب في حياة قلبها، تعود حتى تضعه 9 أشهر وهي تكتوي بذلك الذنب. لم تهنى لحظة حتى وضعت هذا الغلام لتقدمه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وتقول يا رسول الله طهرني. كانها تقول ريحني يا رسول الله، أضناني التعب وأجهدني الجهد في معاناتي من هذا الذنب، طهرني لعل الله يرحمني. ما أحوجنا أن نقول لأنفسنا يا نفس توبي قبل أن لا تستطيعي أن تتوبي. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم ارجعي حتى تفطميه. الله أكبر، ما أعظم هذا الدين ورحمته، حتى وهي تضعه من زنا ارجعي فأرضعيه حتى تفطميه ثم عادت. تخيل هذا الأشهر الطوال ما أكساها على هذا المرأة، فترجم لتبشر بالجنة. قلوب عاشت الحياة الحقيقية فخافت من غضب الجبار، فكانت على حذر أن يغضب الله عز وجل. ليس على العبد أن يتمادى ويزيد في التمادي، على العبد أن يحاسب نفسه ويجلس مع نفسه جلسة شديدة المحاسبة لينجو. النجاة غالية والجنة غالية والفوز، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. اللهم يا رب ارحم ضعفنا واجبر كسرنا وأقل عثرتنا. سيد الاستغفار علمنا النبي صلى الله عليه وسلم لنعتذر لربي من ذنوبنا التي نقارفها الليل والنهار. اللهم جملنا بجميل سترك، يا من جملتنا فيما مضى من أعمارنا جملنا فيما بقي من أعمارنا. والله أننا نستحي من ربي، والله إن العبد يستحي حينما ينعم بنعم الله ثم يجاهر الله بالمعاصي. مر رجل أبكى لا يحسن الكلام، وإذا ناس على العود والكمنجة فيقول لهم، يطلع لسانه يقول استحوا من الله، كأن لسان حاله يقول استحوا من الله. أعطاك لسان لتعصيه به؟ أنا ما عندي لسان أبكى، ما أملك أن أتكلم، ليتني أتكلم أقرأ القرآن وأسبح وأذكر الله. ما عندي لسان مثل ما عندك لسان، فتستخدم في معصية الله فيفيق ذلك الرجل ليكسر العود ويقول أما فهمتم الموعظة؟ يقول الرجل لسانه خارج التغطية ما يتكلم، وأنا وأنت نستخدم هذا اللسان الذي أجراه الله عز وجل فيما يغضبه ويأباه. الله أكبر، ما أحوجنا على حياة قلوبنا. يمر ابن مسعود على بشر الحافي وهو يغني والجواري حوله يغنين، فيطرق الباب ويقول وتخرج الجارية ويقول أصاحب البيت حر أم عبد؟ فتقول حر، فلان ابن فلان.
قال صدقتي لو كان عبد لاستحى من مولاه. يا رب استرنا بجميل سترك، يا رب لا تفضحنا. إذا كان عمر رضي الله عنه كان يدخل الموالي لأنهم بادروا بالدخول في الإسلام، وتأخر أقوام أشراف في القبائل وناس لهم وجاهة، فإذا بعمر يدخل الموالي فيغضب أحد الأشراف ويقول كيف يدخل الموالي قبلنا؟ قال صاحبه اسكت، أولئك دعوا فأجابوا ونحن دعينا فتأخرنا، والله ما علي أن أدخل بيت عمر أو أتأخر، ولكن أخشى أن يدخلوا هناك ونؤخر هناك الموازين الحقيقية. فقال بشر أصاحب البيت حر أم عبد؟ قالت حر فلان ابن فلان. قال صدقتي لو كان عبد لاستحى من مولاه. اللهم استرنا يا رب، اللهم استرنا. قال فسمع بشر الحافي هذا الكلام فجاء وقال اسألك بالله أن تعيد. قال سألت الجارية وقلت أصاحب البيت حر أم عبد؟ قالت بل حر. قال قلت صدقتي لو كان عبد لاستحى من مولاه. قال فبكى وقال بل عبد لله، ثم أن ترك ذلك البلاء كله وعاد إلى الله حتى يشار له بالبنان من علمه وتقواه وخشيته لله عز وجل. أقول إخواني لنعتذر لربي ولنتودد بين يد رب العزة والجلال أن نعتذر كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم سيد الاستغفار، اعتذارا بين يد رب العزة والجلال واستشعارا لمعاني هذا الكلام. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. أبوء بنعمتك، نعم لا تعد ولا تحصى. لو تتأمل في هذا الجسم، في هذا الرأس كم فيه من الأنهار لا تختلط، وفي هذا العروق والأوردة والكلى تغسل والقلب يضخ، وقس على هذا النعم التي لا تعد ولا تحصى. أبوء لك بنعمتك علي، نعم لا تعد ولا تحصى، وأبوء بذنبي، ذنوب لا تعد ولا تحصى. فاللهم يا ربي اغفر لنا وتجاوز عنا. ما أجمل أن نعتذر من ربي ونكرر الاعتذار لربي عز وجل. أختم فأقول الله لا نغفل عن هذا الموسم العظيم، موسم بين أيدينا، وقد تفضل الله علينا فاستبقانا، وغيرنا رحلوا كانوا يتمنون يدركون هذا الموسم لكن ما أدركوه. جاء هادم اللذات فارتحلوا عن هذه الدار، ولن نلقاهم إلا بين يد العزيز الغفار، ونحن أذن لنا أن نلقى الموسم. فهل نستفيق؟ هل نتعظ؟ هل نكون ممن وفق فاغتنم واهتبل الفرصة ليفوز مع الفائزين؟ ما أحوجنا أن نتأمل أولئك الذين يسابقون ويسارعون، ونخشى أن نتخلف ونؤخر لأننا ما اغتنمنا الموسم بين أيدينا. فما أدري إذا ما الحول ولا وعدت بقابل في خير حال، أتلقاني مع الأحياء حيا أمنك تلقني في اللحد بالي، وهذه سنة الدنيا دواما فراقا بعد جمع واكتمال. الله أعلم من يتم هذا العشر، الله أعلم من يلقاها العام القادم، الله أعلم من يبقيها الله حتى يدركها. أقول موسم غالي، لا تضيع الموسم، واطرح بين يد ربك وأخبره بحوالك وذنوبك وحوائجك، واحذر أن يأتيك الشيطان ليحرفك وليغويك وليضيعك ويقول الأيام باقية وعرفه باقي، ويبدأ الشيطان يسول للإنسان. والله أني وقفت على مشهد بنفسي في عرفة في سنة من السنوات، كنت حاج، وترى الحجاج وكأنهم يصورون يوم القيامة، والله كأنها عرصات القيامة، اللباس واحد واللهجات والصراخ والبكاء وعويل الناس، وكل جاء ليطلب الله مسألته وحاجته، وأنا في عرفة وإذا بألقى مجموعة شباب متحوطين وبينهم شيشة، والله بينهم شيشو. سلمت عليهم قلت يا شباب السلام عليكم، وش اليوم؟ قالوا عرفة. والله أن كأنهم صحيوا من النوم، والله إن كأنهم صحيوا من النوم، دفوا الشيشة وكسروها واستحوا من الله ورجعوا يدعون. يا أخواني الشيطان حريص، يفتح لك مشاريع وأبواب، حتى أحيانا يجي يقول رمم البيت قبل العيد عشان يضيعك من الموسم، روح للسوق واتجر في المكان الفلاني، افعل كذا، سفرية كذا، تمشية كذا، ضيعك. خرجت العشر وقد فاز من فاز. أقول لنكن مع هذا العشر على استحياء وعلى أدب. وكم حوائجنا، والله ما من أحد إلا له حوائج،
والله أن الله يعلمها أكثر مما أعلمها، كما قال بعض السلف: إذا كثرت حوائجك وأعيتك المسألة فابك، ارفع اليد وابك. والله أن الله يعلم وش في القلب من حوائج، ذنوب وهموم وغموم وديون يعلمها الله عز وجل. ليتنا نكون مثل الأطفال في إلحاحهم في حاجاتهم. إذا الطفل يبغى شيء يلح لن يأخذه. قرأت قصة جميلة وأعجبتني، أن بنت تقف عند أمها وتقول: يا أمي وش تكتبين؟ قالت: أكتب رسالة. قالت: هل أستطيع أن أكتب أنا رسالة؟ قالت: تستطيعين. قالت: فأخذت تكتب، تقول: يا ربي، تكبر الوردة أعطيها المعلمة، كبرت الوردة وأعطتها المعلمة. الرسالة الثانية: يا ربي، يموت كلب جارنا اللي يخوفني إذا جيت من المدرسة، مات الكلب. قالت: يا ربي، ينجح ولد خالتي كلهم في سن واحدة، نجح ولد خالتها. البنت وحيدة أبوها وأبوها مريض، ويوم تخبرهم المدرسة أن البنت سقطت من الدرج، يلحقون المستشفى وجدوا البنت قد فارقت الحياة. حزنت الأسرة وبكى الوالد والوالدة وأغلقوا غرفة هذا البنت. وفي ليلة شاتية سمعوا صوت فدخلوا، فإذا لوحة طاحت، وإذا خلفها: يا ربي أموت ويشفى بابا. ماتت البنت وشفي الوالد. ما أحوجنا أن نذل وننكسر بين يد رب العزة والجلال. أختم فأقول: ليس على الله شيء بعزيز، ما أردته يعطيك الله، لكن نصدق مع الله. امرأة فاتها قطار الزواج، وفي يوم عرفة تأملت أن النساء تزوجن ورزقنا الذرية، وهي فاتها قطار الزواج، فأخذت تدعو: يا رب ارزقني واعطني شاب. مرأة كبيرة تقول: شاب؟ نعم، يعطيها الله. والله إنها أخذت شاب وأصغر منها وعاشوا السعادة وحياة لا توصف، لأنها صدقت مع الله. وأختم كذلك بقصة شاب كان صالح على استقامة ودين، ثم صحب زملاء سوء. الله يجيرنا وإياكم، يصلح نياتنا وذرياتنا. صاحب زملاء سوء وأخذوه كما يقول جوجل في الطريق المنحدرة، حتى أوصلوه إلى وحل المخدرات، وأصبح الجميع يبغضه ويكرهه ولا يقبله. والله أن أقرب الناس يكرهه ويحذر أولاده من هذا الشاب. وفي يوم عرفه ويشوف التلفزيون، شوف الحجاج ويشوف الناس يبكون، شوف الناس يتضرعون، نظر إلى حاله فإذا الجميع قد كرهوه، وإذا كل قد قلاه، أبوه، أمه، أخواته، حتى أخواته تعطل عنهم النكاح لأن أخوهم أصبح في انحراف شديد، وكل يكره هذا البيت. فنظر إلى التلفاز ثم رفع يديه إلى رب العزة والجلال الذي يعلم ما في القلوب من حوائج وطلبات ومسائل. قال: يا رب، هذول في عرفة وصلوا في عشية عظيمة، الله يتجلى لأهل الموقف. اللهم اجعلنا ممن يشملنا فضل الله عز وجل في ذلك اليوم، فيوجب لنا ولكم العتق من نيرانه، ووالدينا ووالديكم والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. قال: يا ربي، الجمع في هذا الموقف، وأنا في هذا الانحطاط، وفي هذا الذنوب، وفي هذا المخدرات والشر والبلاء، ضاعت حياتي وكرهني القريب والبعيد. يا ربي، يا من تملك هذا القلب، اقلبه إلى ما تحب وترضى. ترى ما في شيء مستحيل. الشاب اللي دخل على النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا رسول الله، إذن لي في الزنا. فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ترضاه لأمك، لأختك، لعمتك؟ لا، بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال: كذلك الناس لا يرضونه لمحارمهم. أدنوا مني، فدنا، ثم دعا له النبي صلى الله عليه وسلم ووضع كفه على صدره وقال: اللهم طهر قلبه واغفر ذنبه وحصن فرجه. قال: فوالله لقد دخلت والزنا أحب شيء إلى قلبي، وخرجت والزنا أبغض شيء إلى قلبي. قلب الله قلب هذا الشاب الذي تلوث بهذا المخدرات. قال: فوالله لقد أقسمت على الله ألا تغرب شمس هذا اليوم إلا وقد حول قلبي إلى دين واستقامة. قال: فوالله ما غربت شمس ذلك اليوم إلا وقلبي يحب الله ورسوله، والمخدرات أبغض شيء إلى قلبي. قال: فعمدت إلى الجماعة وهم مجتمعين في بيت واحد من الجماعة، سكن بيته وذابح الوكيرة وجمع الجماعة وجايبين شيخ يحدثهم، والحريم عندهم سماعة هناك. ودخل الشاب وإذا به يقول: أستأذنكم أتكلم. جماعة مستغربين: أنت فلان؟ قال: اتركوني أتكلم، فإن وفقت فهو من الله، وإن غير ذلك فاعلموا أنني كذاب مدع دعوى كذب. قال: فقام وتكلم، فوالله لقد أبكى من أمامه، أبكى أبوه وأمه وأخواته والجماعة، وأخذوا يعانقونه يهنئونه بتوبته وعودته إلى الله. فالله الموسم قائم والسوق قائمة والربح مضمون، لكن
لنقوم لنري الله من أنفسنا خيرا، كما قال صلى الله عليه وسلم: فأروا الله من أنفسكم خيرا. نري الله من أنفسنا إننا نبغى التوبة، نريد العفو، نريد الاستقامة، نقبل على بيوت الله، نقبل على القرآن، نقبل على الدعاء. الدعاء هو باب لا يغلق، والله يقول: ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أعتذر على الإطالة، وأسأل الله الحي القيوم أن يحيي قلوبنا وقلوبكم بالإيمان، وأن يجعلها ربيعا بالقرآن والإيمان. شكر الله لشيخنا الذي أحيا قلوبنا بهذا القرآن، وأشكركم أنتم أن منحتموني وقتا أذكر نفسي وإياكم بهذا اللقاء. اللهم اقبلنا على ما كان منا، واغفر لنا وتجاوز عنا. يا حي يا قيوم، نحن عبيدك في بيتك، اللهم فلا تردنا خائبين ولا عن جنابك مطرودين. اللهم اقبلنا في من قبلت، واغفر لنا وتجاوز عنا. اللهم يا حي يا قيوم، نواصينا بيدك، اللهم فاقبلنا وتقبل منا، واغفر لنا وتجاوز عنا. اللهم اجعلنا في هذا العشر من الفائزين، واجعلنا فيها من العتقاء من النار، ووالدين ووالديكم والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل هذا البلد أمنا رخاء سخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم أمن الحجاج والعمار، واحفظهم يا ذا الجلال والإكرام. من أرادهم وأراد بلادنا بسوء فاكفناه بما تشاء يا ذا الجلال والإكرام. أشكركم على طيب الاستماع والإنصات، وأسأله أن يغفر لي ولكم، والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.